عندي زوج حبات بيض، نضيف لهم نص كاس تاع السكر مع وحده la vanille، نخلطو مليح ونزيدو نص كاس تاع الزيت. نزيدو كاس الا ربع تاع حليب. ونزيدو زوج مغارف كبار وغربلوه الكاكاو تاعكم، كاكاو بني. عندي هنايا شوكولا تاع ماغما 90 غرام، غادي نفتتها كاع ونديرها في وسط الخليط. انا غادي نديرها قطع متوسطين، ماشي كبار بزاف وماشي صغار. voilà كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما خلطت الكاكاو تاعي مليح مع البيض وكل شيء، نخلطوه مليح. نضيفو 8 مغارف كبار تاع فرينه زائد كيس تاع وزن 10 غرام تاع خميره، ونخلو الشوكولا هي تاليه. voilà بعد ما خلطت كلشي نضيفو هذوك القطع تاع الشوكولا ونخلطو كلشي. ودروك بقانا غير نديروها في ال moule. نجيبو ال moule تاعنا نديرو له الدهان، ما تنسوش ديروا la farine، واللي ما عندهاش ما تفضلش هذه الطريقة دير papier cuisson، parce que هاد les moules normalement يلصقوا. درت ال moule تاعي، درت الكاطو تاعي في ال moule و c'est bon طابلي، وراني نحمر فيه من الفوق. دوك نوريكم بعد كيفاش ولا. وهذا هو الشكل النهائي تاع البسكوي تاعنا، يجي هشيش بالبزاف، وهذوك القطع تاع الشوكولا يذوبوا في الكاطو الداخل. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة.